اتخذوا أيمانهم جنة فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. فصدوا عن سبيل الله فلهم عذاب مهين. لن تغني عنهم أموالهم ولا أولادهم من الله شيئا. أولئك أصحاب النار. هم فيها خالدون. يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم. يوم يبعثهم الله جميعا فيحلفون له كما يحلفون لكم ويحسبون أنهم على شيء. ألا إنهم هم الكاذبون. آمنت بالله صدق الله العظيم.